المشكلة ما جاي يلقى منافس قوي الي بالتوقعات، تفتر العالم كلها ما تلقى واحد مثلي. البارحة كلها لازم قلوبها، قالت خلاص برشلونة تعادلت، وبالاشواط بالدقائق الاضافية برشلونة فازت. انت عليش تخاف؟ من ابو التوقعات يقول لك برشلونة تفوز يعني برشلونة تفوز، خلاص انتهت. انا ما ضايج غير بس على فليك، خطيه انطرد البارحة وما راح ينزل باللعبة الجاية ويا ريال مدريد. لعد من راح يسوي التتبيله؟ من راح يسوي الخبطه مال دجاج؟ منو راح يحسب الاهداف اللي راح تهدفهن برشلونة على الريال؟ خطيه راح يشوفها بس على اليوتيوب. يلا المهم هسه عندك اليوم مباراة ريال مدريد وختافي. للاسف ريال مدريد راح يفوز على ختافي، يعني احنا ما نتمناهم يفوزون بس شو تسوي، راح يفوزون. ريال مدريد يفوز على ختافي، ختافي يخسر. احفظ الفيد يمك واحفظ حسابي يمك وارجع لي بعد المباراة. ملك التوقعات لديكم، لا خوف عليكم جماعة برشلونة.